الذعابي حبيبي جحل عينك. هذا صيد اليوم يكفي ولا نضبطه؟ زيده. حاضرين. هذا الولد الثاني يكفيك ولا ازيدك؟ زيده. حاضرين. يديك يا شيل هذا. هذا الولد الثالث. زيده. جيب الولد الرابع. هذا عشان الزعابي بعد يصدق؟ انا اقول زيده. العقيد يا اخي يكفي بس. زيده. عطى العقيد. هذا يا عينا الخير يا عينا. يا عينا بسم الله. تعال يا الزعابي جح حل. ما شاء الله انا اقول زيده. بعد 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 بعد. الزعابي خله يجحل عينه يا اخي عشان يجحل عينه ليه سنة؟ لا خله يجحل عينه سنة كاملة يجحل. يجحل ايش؟ يجحل عينه. يجحل عينه. زيده زيده زيده. هذا تجحيله بس، هذا عشان الرموش اللي فوق، عشان خاطر الشباب. الرموش اللي فوق. بعد واحد. جحل عينه. بعد واحد زيده. عطى مشان يجحل عين الثانية بعد. هذا بعد تجحيله العين الثانية. انا اقول زيده. لا لا بس المرة الجاية يا اخي كفي بس خلاص يا اخي بس. زيده زيده زيده. يستاهل الزعابي.